بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم اعزائنا المشاهدين. في الحلقه دي هنتكلم عن حاجه مهمه قوي وهو فيتامين د. هنتكلم عليه من الالف الى الياء. هنتكلم على ايه اهميه فيتامين د، امتى ينقص فيتامين د، طب لو نقص ايه الاعراض اللي تحصل، ايه المضاعفات اللي ممكن تحصل لي من نقص فيتامين د، التشخيص، العلاج، الوقايه. تابعونا ولكن بعد الفاصل. طيب فيتامين د ده اهميته ايه؟ ببساطه كده ان هو بيساعد على امتصاص الكالسيوم اللي احنا بناخده في الاكل. الكالسيوم ده لما يمتص يروح الدم يتركز في العظم، يخلي العظم زي ما بيقولوا ايه جديد. بالتالي لو نقص فيتامين د هيقل امتصاص الكالسيوم، العظم ده هيبقى ايه عامل زي الازاز يخوخ، مع اي وقعه البني ادم ايه يتكسر. طيب ده اللي كنا عارفينه لغايه قريب، لغايه بعد كده لما ظهر ان فيتامين د ده ليه علاقه بامراض كتير قوي. فبالتالي في السنوات اللي فاتت فيتامين د اخد اهميه كبيره قوي، لان لقوا ليه علاقه بامراض غير متوقعه، وحتى لما اقولها لكم الفيديو مش هتصدقوا ان فيتامين د ده ليه علاقه بالامراض ديت. طيب هو امتى ينقص فيتامين د؟ ينقص فيتامين د لو انا واحد ما بتعرضش للشمس كويس، لان هو من مصادر التصنيع بتاع الفيتامين د هو الجلد نتيجه للتعرض للشمس. فلو انا ما تعرضتش للشمس كويس هيحصل لي نقص فيتامين د. وده يحصل امتى؟ لو ناس كبار وقاعدين في البيت على طول ما بيخرجوش، فوق سن ال50 طبيعي بيقل تصنيع فيتامين د من الجلد. لو بتاع دوت ناس اللي هم الدارك ريس، اللي هم الغامقين، اللي هم زي الافارقه وزي حالاتنا كده، بيبقى امتصاصهم للشمس قليل، فبالتالي تصنيع فيتامين د في جلدهم بيبقى قليل. لو ست محجبه وجسمها على طول كله متغطي طول النهار، فطبعا يبقى تعرضها للشمس قليل. تاني حاجه لو انا ما باخدش فيتامين د في الاكل بشكل كافي. هو ايه الاكلات طيب اللي فيها فيتامين د؟ الاسماك زي المكاريل والتونه والسلمون، المشروم، الجبن بانواعها، الكبد البقري، صفار البيض، كل الكلام ده يبقى فيه نسبه كويسه من فيتامين د. طب ايه تاني؟ طب لو انا باخد فيتامين د بشكل كافي، طب وعندي مشكله في الامعاء، ما هو مش هيمتص. فلو انت حضرتك بتاخد فيتامين د بشكل كافي وعندك التهابات في الامعاء او مشكله في الامعاء، مش هيحصل امتصاص لفيتامين د فيحصل لك نقص فيتامين د. ايه تاني؟ لو حضرتك عامل عمليه تخسيس، تحويل مسار او تكميم معده، هيحصل لك نقص فيتامين د. طيب فيتامين د ده خلاص امتص وراح للدم، المفروض بيعمل له هيحصل له حاجه اسمها عمليه تنشيطيه في الكبد والكلى. لو حضرتك طبعا بالتالي عندك مشكله في الكبد او مشكله في الكلى، امراض في الكبد او امراض في الكلى، هيحصل لك نقص فيتامين د، لان مش هيحصل تنشيط لفيتامين د اللي حصل له امتصاص. طيب ايه تاني؟ لو واحد سمين، السمين ده فيتامين د بيتسرق من الدم ويتخزن جوه الخلايا الدهنيه، فبالتالي ايه مستوى فيتامين د في جسمه بيبقى قليل. عشان كده العيانين السمان دول لازم نحلل لهم، ولو عندهم نقص فيتامين د نديهم فيتامين د بايه بكميات كبيره عشان نعوض النقص اللي عندهم ده. طيب ايه تاني؟ لو واحد بياخد ادويه زي الادويه زي الملاينات او الكورتيزون لمده طويله، ممكن يسبب نقص فيتامين د. وايه الاعراض بقى؟ الاعراض ان الواحد مجهد باستمرار، عنده اكتئاب، عنده عضلاته بتوجعه، بتاع دوت، عنده عظمه بينشر عليه بالبلدي كده، يعني الام في العظم، يقول لك يا دكتور انا عظمي بينشر عليا باستمرار. دي الاعراض اللي ايه اللي ممكن تجي لنا تخلينا نشك ان العيان ده عنده نقص فيتامين د. ايه المضاعفات لو استمر بقى القصه دي؟ العيان ممكن يجي له ايه؟ طبعا زي ما احنا قلنا عظمه يخوخ، فاي وقعه بسيطه يحصل له كسر. وجدوا كمان ان العيان ده بيبقى عرضه ان الوقعات لوحده، العيان يبقى ماشي لوحده يتكفي كده يقع لوحده من غير اي حاجه، نتيجه فبرضه ده ليه علاقه بنقص فيتامين د. برضه الالتهابات المتكرره سواء الالتهابات البكتيريه او الفيروسيه، تلاقي العيان ده عرضه قوي كل شويه يجي له نزله برد، يجي له انفلونزا، يجي له اي نوع من انواع الالتهابات البكتيريه او الفيروسيه بشكل متكرر، لان وجدوا ان فيتامين د ده له علاقه بالمناعه. برضه له علاقه برضه بالضغط، وجدوا له علاقه بالسكر، وجدوا له علاقه بالسرطانات، بالذات سرطان البروستاتا وسرطان الثدي في الستات وسرطان القولون، يعني حاجات غير متوقعه خالص. طيب يشخص ازاي نقص فيتامين د؟ بالتحليل اللي بيتعمل في المعمل، لو النسبه اقل من 20 ده معناه انت واحد عنده نقص فيتامين د. طب امتى احلل؟ امتى؟ لو حد عنده حاجه من الاعراض اللي انا قلتها، واحد قال لك انا عندي اكتئاب على طول، انا مجهد على طول، انا عظمي بينشر عليا، عضلاتي بتوجعني ومش قادر اتحرك، الم شديد في العضلات، الناس دول نحلل لهم فيتامين د. الناس اللي عندهم ضغط، عندهم سكر، عندهم سمنه، نحلل لهم فيتامين د.
الناس اللي بيجي لهم التهابات متكرره، واخد بالك، فيروسيه او بكتيريه، فنحلل لهم فيتامين د، لان زي ما احنا قلنا ليه علاقه بالمناعه. طيب ايه العلاج؟ ايه العلاج؟ انا طبعا زي ما احنا قلنا كده نتعرض للشمس بشكل كافي، نتعرض للشمس بشكل كافي، ناخد الاكلات اللي احنا اتكلمنا عليها اللي فيها فيتامين د، وندي للعيان سبلمنتيشن، نديله اقراص او حقن فيتامين د حسب النسبه. انا بشوف نسبه النقص عنده قد ايه، واحدد له الحقن او الاقراص اللي هياخدها، وبعد 3 شهور اعيد تاني تحليل فيتامين د اشوف انا وصلت للنسبه المرجوه ولا لا. طب ايه الوقايه بقى؟ الوقايه انتوا تقولوها من نفسكم بقى. التعرض للشمس بالذات في الفتره اللي هي من 10 الصبح ل 2 الظهر 3 مرات في الاسبوع، ان انا اخد الاطعمه اللي فيها فيتامين د اللي انا اتكلمت عليها، واخد بالك. لما عملت كده يبقى انا حميت نفسي من ايه؟ من نقص فيتامين د. اتمنى تكونوا استفدتم من الفيديو بتاع فيتامين د ده، واتمنى ان انتوا تعملوا اشتراك في القناه وتفعلوا زر الجرس وتتفرجوا على كل الفيديوهات السابقه. انا بقول القناه دي قناه الكنز، فيها فيديوهات جميله جدا، شوفوها تديكم ثقافه طبيه كويسه. واشوفكم في الحلقه القادمه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.